السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو ديال لا فونكسيون افين ديال 3 اني كوليج. هضرنا في الفيديو السابق على لا فونكسيون لينيير وقلنا بعدا اشنا هي اون فونكسيون اون جينيرال، شرحنا لا فونكسيون اش كتعني ودرنا لا فونكسيون لينيير. دابا غنديروا لا فونكسيون افين. لا فونكسيون افين كما درنا في ليكواسيون دي droite هي toute fonction qui s'exprime sous la forme f de x égale à x plus b. والطريقه باش كنا كنخدموا في ليكواسيون دي droite هي باش غادي نخدموا هنايا. دونك لا فونكسيون افين définition. La fonction affine la fonction affine بالعربية الدالة تألفية est une fonction qui s'exprime sous la forme f de x ou la j de x ما برسكمش هاد f و g égale à x plus b. يعني في لا فونكسيون لينيير قلنا f de x égale à x. هنا f de x égale à x plus b. يعني pour déterminer la fonction affine, il faut déterminer le coefficient a et l'ordonnée à l'origine b. يعني خصنا نلقاو a و b هنايا بالطريقه باش كنا كنحدوهم معادلات مستقيم. دونك باغ اكزومبل هنايا عندنا مثلا f de x égale à 3x. هذه c'est une fonction linéaire plus 1. هذه c'est une fonction affine. وبغيت نقول لكم واحد لا غومارك انه toute fonction linéaire est une fonction affine. يعني اي داله خطيه راه هي داله تالفيه، غير ملي كيكون بي كيساوي صفر كتولي داله خطيه. يقدر مثلا يكون عندنا جي دو اكس ايكال ا موان دو اكس بلس 3. هذه est une fonction affine. دونك مثلا غناخذ كيفاش كومون كالكولون l'image des nombres par une fonction g ou bien la fonction f. Il a une مثلا x l'image de moins 2 par la fonction f. يعني la fonction f هي هذه l'image de moins 2. اش كنديرو؟ كنمشيو موان 2 كيمشي عند اكس كيقول لي حيد لي من ديك البلاصه انا غنريح فيها. دونك اون شونج اكس بار موان 2. ردوا البال هنا كيوقعوا دي زيرو. كتقول لي عوض اكس موان 2 ما كيعوضش اكس كيحطو حداه. دونك اف دو موان 2 اللي كنقولوا غادي نعوضو اشنو عندي اف دو اكس ايكال 3 اكس بلس 1. 3 اكس راه هي 3 فوا اكس. بغيت انا موان 2 دونك غنحيد اكس وغندير بلاصتو موان 2. ولكن هنا خصني ندير لا مولتيبليكاسيون. هذه هي ليماج دو موان 2. جو كالكول 3 فوا موان 2 سي موان 6 بلس 1 ايكال ا موان 5. دونك خسرتي ب6 وماركيتي واحد يعني خاسر ب5. دونك ليماج دو موان 2 بار لا فونكسيون اف اي موان 5. الا مشينا عاوتاني حسبنا ليماج دو موان 2 بار لا فونكسيون جي غتعطينا اوتر ريزولطا، يعني ماشي بحال هنا على حسب لا فونكسيون اللي عطينا نخدموا بها. اذا هنا كيعني ان نعاود ندير لكم ديك اللعيبه اللي درت في الفيديو ديال لا فونكسيون لينيير. هنا عندنا اف دو اكس ايكال 3 اكس بلس 1. هذه هي لا ماشين ندخل ليها موان 2 وخرجت ليا موان 5. وكيطرحوا عليك لا كيسيون بواحد لا فاصون ريسيبروك، يعني العكس كيقول لك عاوتاني كيعطيك موان 5 انت كتجبد موان 2. اشنا هي لا كيسيون هنا؟ كيقول لك déterminer le nombre qui a pour image اللي عنده l'image ديالو 6 par la fonction f. يعني l'image ديالو
هو كيخرج لك 6. اشنا هو هذا النومبر اللي كنلوح باش تخرج ليا 6 في الاخر. اذا هنا ماشي كنمشي ندير اف دو 6، هنا ردوا البال، راه اف دو اكس اش كتساوي 6 كتعطيني 6. شحال غيساوي اكس؟ هاد اكس هذا شكون اللي غيكون بلاصه اكس باش هادي تعطينا 6؟ هو علاش غنقلبو كيفاش كنلقاوها؟ اف دو اكس اشنا هي اف دو اكس؟ هي 3 اكس بلس 1. دونك جو remplace اف دو اكس par 3 اكس بلس 1 ايكال 6. كتولي عندي ايكواسيون دو بروميي دوغري. كنحل ليكواسيون بالطريقه باش كنا كنحلو كنلقاو اكس. دونك 3 اكس غنرجع واحد لهنا غتولي 6 موان 1. 3 اكس ايكال 5. كنقسم هنا على 3 ونقسم هنا على 3 لان كاين اللي كيغلط كيرجع اكس كيدير 3 sur 5. دونك باش ما تغلطش دير هكا قسم على 3 pour simplifier par 3 كيبقى لنا x égale à 5 sur 3. Donc l'image de 5 sur 3 est 6. إلا مشينا حسبنا f de 5 sur 3 إلا حسبنا هادي اش غتعطينا؟ غتعطينا 5 sur 3 fois 3 plus 1 غتعطينا 6. في الاخر غتلقاها 6. اذا هادشي اللي كيطلبوا منكم. يا اما كيعطيوك لو نومبر كيقول لك حسب ليماج ديالو، هنا كتلقى كلشي كيدير هادي سامبل. يا اما كيقول لك ديتيرميني لو نومبر اللي ليماج ديالو 6. وهاد لا كيسيون تقدر تطرح عليك بأوتر فاسون، يعني كيقول لك كالكولي، يعني يقدر يعطيك هذا، يقدر يقول لك كالكولي لونتيسيدون. لونتيسيدون هي السابع. لونتيسيدون دو 6 par f. هذا هو هذا ملي كيقول لك لونتيسيدون يعني قلب السابق ديال 6. كتلقاه في الاخر هو 5 تيار. يقدر يعطيك لا كيسيون هنا، يقدر يعطيك لا كيسيون هكا. بقينا جوج حوايج، هو ديتيرميناسيون دو لا فونكسيون افين et sa représentation graphique، يعني كيفاش نحددوا الداله التعالفيه وكيفاش نديروا التمثيل المبياني ديالها. تحديد الداله دونك قلنا بان اف دي اكس، هنا خديت واحد ليكزامبل عطاونا اف دو 2 ايكال 5 اف دو 3 ايكال موان 2 وقالوا لنا لا فونكسيون سيتي فونكسيون افين. دابا حيت نتوما عندكم لا فونكسيون لينيير ولا فونكسيون افين، يعني خصكم تردوا البال هنا شنو قالوا لكم. دونك اون ا اف دو اكس، دونك هذه هي لا فورم ديالها ا اكس بلس بي. دونك اون فا ديتيرميني ا اي بي، خصنا نلقاو ا و بي. ا le coefficient A égale اش كنديرو؟ كنا في ليكواسيون دي دغوات كنديرو y ا موان، هنا كنديرو f de 2 moins f de 3 حيت هما اللي عطاوني. وتقدر دير f de 3 moins f 2 اللي بغيتي، غير هنايا لتحت. دابا انا غندير 2 moins 3 égale f de 2 هي 5. Je la remplace par 5 moins f de 3 c'est moins 2. علاش درت هنا هاد موان 2 اكس طري باش تشوفوا هنا كاين كيدير موان 2. هنا راه عندنا موان 2 مع هاد موان هادي غتولي بلس 2. 2 موان 3 سي موان 1. ردوا البال هنا حيت الا غلطتي في شي ناقص مشى داكشي كامل. دونك موان 1 هنا تماركاو عليك 3 انت ماركيتي 2 يعني خاسر بواحد. شريتي واحد الحاجه ب 3 دراهم بعتيها ب 2 دراهم مشات لك درهم، يعني ناقص 1. 5 plus 2 7 divisé par moins 1 égale à moins 7. هنا كاين بزاف ديال لي زيليف هنا ملي نقسم هنا يقول ما عرفت شنو دار هذا. هاد الموان كنلعب به، نقدر نخليه هنا، نقدر نطلعو لهنا، نقدر نخليه على السطح. انا طلعتو للفوق و7 على 1 راه هي 7، دونك غتعطيني موان 7. دونك f de x égale, donc je change a par moins 7, moins 7x plus b. بقى لي دابا نلقى b comme هنا نقدر نخدم f de 2، نقدر نخدم f de 3. انا غنخدم f de 2. f de 2
غنبدلو x ب 2 إيكالا موان 7x بلس b. هنا درت خطأ، خصني نبدل x ب 2 موان 7 فوا 2 بلس b إيكال، ولا غنرجع للسطر باش ما نخلطكمش. دونك موان 7x موان 14 بلس b إيكال شحال؟ اف دو 2 شحال كتساوي؟ كتساوي 5 ياك. انا دابا عندي دو فورمول ديال اف، عندي اف دو اكس إيكالا اكس بلس بي هي موان 7 اكس بلس بي، ولكن انا شنو درت؟ بدلت اكس بجوج، و اف دو 2 في الاخر كتساوي 5 وهما عطاوها ليا. دابا ليليف اللي غيبدل اكس ب 3 اشنو غادي يدير؟ غيدير اف دو 3 إيكالا موان 7 فوا 3 كنبدلو اكس ب 3 بلس بي إيكالا موان 2، وفي الاخر حنا غنلقاو بي. دابا لانكوني في ليكواسيون عندنا هو بي، اشنو غادي ندير؟ موان 14 بلس بي إيكالا 5، دونك بي إيكالا 5. هاد موان هنا غتمشي هنا غتولي بلس 14، 14 بلس 5 سي 19، دونك بي كتساوي 19. Par conséquent, ولا alors f de x égale كنبدل a بموان 7 وكنبدل b ب 19 موان 7x بلس 19. هذه هي لا فورمول ديال لا فونكسيون افين، يعني كنبقى x راه كيبقى في الاخر، كنبقى نبدل فيه غير باش نجبد a و b، في الاخر كيبقى ليا. دابا لا ريبريزونطاسيون غرافيك، حيت كيطلبوها منكم نتايا. لا ريبريزونطاسيون graphique d'une fonction affine. الجيمي ديالي لا تعالفية. لا ريبريزونطاسيون ديالها هي لا دروات، لا دروات. دابا كي ديزاين اللي كتمشي دير ليه لا ريبريزونطاسيون غرافيك كيبقى يدير جدول ويعوض هاد. خاصك دو بوين باش نرسم مستقيم، خصني دو بوين. شنو هما هاد لي دو بوين؟ كنختارهم انا من عندي، ولكن الا كانوا واجدين ما نمشيش نختار. عندي اف دو 2 اف دو 2 إيكالا 5، ها 1 ها 2 ليماج ديال 2 شنو هي 5 1 2 3 4 5 تقريبا غتكون هنا، ولكن خص يكون عندي داكشي بيربونديكولير، يعني خصني نمشي لهنايا وندير هنا اونغل دروا وندير عاوتاني هنا لونغل دروا، ماشي كنرسم الياتوارمون. ها لو بوين، ها لو بروميير بوين، خاصني ان سول بوين. f de 3 égale à moins 2. f de 3, 1, 2, 3, l'image de 3 est à moins 2. Allez. Donc, on va dire un cas. f de 3 égale à moins 2. Ah, le deuxième point. Ça, et dans la droite, où est les deux points? Ah, tu vois. وتقدر تاخد نتا لي بوين اللي بغيتي، ولكن البوين اللي خديتي غيبقى في الاخر هذا دروات، ماشي الا خديتي دوطخ بوين راه غيجي هنا ولا غيجي هذا هو لا دروات اللي غادي يكون عندك في الاخر. نتمنى انكم تستافدوا ونتلاقاو في فيديو اخر باش نديرو فيه دي زيكزارسيس.